تعالوا بينا نشوف الحالة دي. فراغات الأسنان. يا دكتور الحقني أنا عايز أقفل الفراغات دي. وده شكل الأسنان بعد ما قفلنا الفراغات دي. في الحقيقة دلوقتي بقى في حل بديل وسريع بدل التقويم، وهو الحشو التجميلي أو الكومبوزيت. ومن مميزاته يتعمل في جلسة واحدة. يعني انت تدخل العيادة بفراغات في السنان، هتخرج بدون فراغات. ما تنساش تعمل اللايك والشير لو عجبك الفيديو. سلام.